اهلا وسهلا فيكم بالاوضه عندي. Yes، ليش بالاوضه عندي؟ لانه مثل ما شايفين كثير closed. هلا بعد شوي بترجع بتنام، الجيران بفوتوا ما حدا بنط فوقهم، ما حدا بيعربش فوقكم. شباكين، طاولة، خزانه، screen كثير كبيرة، ال welcome kit كثير حلو، منيو. شو ناطر؟ اتغدى وذوق كل النبيذ اللي عندهم اياه. Welcome note كثير حبيتها، كهرباء اكيد، ويعني détail صغير، انية مي، I love it. والخدية سوبر مريحة. وهلا رح نبلش دغري بشو؟ بكباية شامباين. اجا دوري. بحب نقي دايما الاوضة الصغيرة، يعني دايما في اوضة صغيرة وفي اوضة كثير كبيرة. عم نحكي business class. Voilà، وهيك بتبلش القصة. لكن ما خبرتكم على معلومية صغيرة، انه جربوا كل ما يكون حدا قاطع قدامكم تاخذوا منه شيء، يعني اذا في شرب اشربوا، اذا في اكل اكلوا. هيك بهالطريقة بتكونوا شلتوا ال mask او لقيتوا سبب وعذر تشيلوا ال mask، يعني ال mask ممنوع ينشال. فكنت عم بقول انه انا دائما بحب نقي الاوضة الصغيرة، يعني في طلع وراي اوضة صغيرة يعني فيها تقريبا 4 أو 5 صفوف، بعدين في الاوضة الكبيرة اللي وراي اللي هي تبع كمان business فيها شيء 10 خطوط، première قدام. One day I'll try it. من وقت ما بلشت اسافر بقول شي نهار اطلع على ال première، بنشوف. اخر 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 شيء في عندنا premium economy and then economy. بنبلش ب glass of champagne، بنحضر اي فيلم بدنا نحضر، بنحضر، بنشرج الكمبيوتر وبنشوف شو رح نتغدى اليوم. Amazing stuff. نشوف شو العشاء اليوم. Nice menu. كلام وراء السمك. اليوم غدا saumon grillé sur toast de riz de taboulé aux lentilles de la filet de bœuf grillé sauce aux champignons, saumon grillé sauce grenobloise, poulet طاووق sauce tomate épicée, bœuf kebab أكيد لا فيه توم، risotto aux champignons et parmesan. Sélection du jour, fromage, opéra au chocolat intense, حليب الجبن et macarons framboise. Not bad. المهمين هن المهمين مهمين هن البيدات. رح نروح دغري على البيد. باولو باسو يلي هو meilleur sommelier de France 2013 هو اللي نقى كل شيء. And then voilà. Cuvée royale اللي شربناها قبل شوي. Blanc, rouge, big and amazing selection. رح بين مش شايف حرام بحياتي، بس بحب الحرام. بحب كثير، بحب سماكته، بحب احساسه، بحب قديش بدفي، بحب كثير الحرام تبعهم. I really enjoy it. ومخدية كثير طرية. And can't wait. طيب صار وقت فرجيكم شو في بهاي. للصباط، قلم، كاسات، للنومة، للعوينات، للصوت، crème Jeunesse des mains، فرشاة اسنان و dentifrice، crème désaltérante. في تشبيه صغير لازم نعمله. في شركة سفر بسافر معهم، كل ما اصور on board دغري بنطوا كلهم سوا بيقولوا please ما تطلعنا. وفي شركة سفر مثل فرانس اول ما يشوفوني عم صور بالكاميرا وبالميكرو وكل هالقد يجي بيوطي لعندي بيسالني ان شاء الله تكون كل شيء على ذوقك، ان شاء الله نكون على ذوقك، ان شاء الله تكون مبسوط باللي عم تعمله، هي رح تحطهم اونلاين، هي ان شاء الله نكون عم رح نعطيك الاكل اللي انت بدك اياه، خبرنا بتسافر كثير، شفنا انه انت بلاتينوم وين ما كان and so on. حلو حلو الناس تتاقلم وتمشي مع تطور الدنيا، تغيرت الايام. فلومه في كثير. كل اللغات لكل الأذواق. شوية معلومات. اول شيء دائما usually ال gate بيكون gate 23 يلي هي من ميلة البحر لانه اكبر وحده. الطيارة هي بوينغ 777 300، كمان من اكبر الطيارات، كثير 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 كبيرة وضخمه. ال take off تبعها كثير حلو، وانتم طالعين بتشوفوا، قعدوا دائما على هيدي الميله، ميله ال A، لانه بتشوفوا كل لبنان احسن ما تشوفوا بس البحر من كل ميل. طلعنا بنص الجو، بسكروا البواب اكيد، premier وحده، business وحده، الايقونه وحده. هلا بنقعد، تجي الكهرباء، بنحط كمبيوتر، نبلش نشتغل 4 ساعات كانه واحد قاعد بمكتبه وواحد. نسيت خبركم عندهم واي فاي اكيد. بلاقي طريقه ضلني عم باكل على 4 ساعات. بس نشيل ال mask، بنبلش ب cranberries and cashew nuts. كثير بحبها انه فيها sweet، منا مالحة، الكاجو ما بيحمصون قد ما نحن بنحمصهم. شو بيجوا هيك شوي شوي مستويين بلا ما يقشوا كثير ومنهم مالحين. شامبين، وهيك بتبلش الرحلة. صار وقت نشيل الكمبيوتر على جنب ونحضر حالنا على الغداء. نقيت سومو. Let the experience begin. ان شاء الله تكونوا طيبين. ميرسي. جربتهم كلهم، جربت position من هونيك، من هون، من هون، من هون، من هون، جربتهم كلهم تجرب شوف كيف فينا تلاقي طريقه اصور بلا ما اطلع الناس اللي حوالي، يمكن ما عبالهم يطلعوا بالكاميرا. Anyway، الخبزة طازة، يعني اول مرة جبنا الخبزة اللي جاي كانت من لبنان، كانت اغلبية الوقت تكون شوي معظمه. برافو. الزبدة قاسية بريزيدون، بس مش مشكلة. خبزه مسخنه شوي فينا نحطها معهم. Smoked salmon quality روعه، بتبين من لونها لمعتها. راح نحطها مثل ما هي لانه معي ايدتين ومش اكثر، وندوق. Very nice. الخبز عظيم، محمص على القد. Saumon top notch، برافو، good choice. اخذت ميت ابيض، في شوية تبوله مع عدس، زيت زيتون وبلسمك مع ال salad. بحب كبيتهم، بحب اللوجو عليه، بحب طبعا ملح وبهار، كنت جمعوها من زمان، بيركبوا على بعضهم بطريقة كثير حلوة. تشيلوا هاي، معمولين بطريقة يركبوا على بعضهم. Nicely done. Voilà. Cheers. That's a very good one. Aromatic, smooth, sweet. برافو. هيك تعال نلعب لعبة هيك هيك قديمة. ال cutlery عند Air France بتكون دايما ملفوفة بهيدي يلي بحبها كتير كتير كتير. بالكل اللي بحب اعمل فيها porte-clés، تاخدوها بالنص. نسيت بدها اثنين. Wait، هيدا نطرق صاحبة شي حدا نقول له ليك هي تبعك رح تكبها بتعطينا اياها. اجى صحن ال saumon، grilled salmon، شوية خضرة، شوية بطاطا، شكله بشهي. رح نحط الصوص على الوجه وبلش دوق. Meanwhile طلبت وحده من هول الشرايط تا نعمل سوا هيدا الاختبار الحلو. في عليها شقفة حامضة مطبوخة، أنا بحبها بكلها ما عندي مشكل. لونه حلو، very good stuff. كان في لحمة، ما طلبت لحمة لأنه أكيد بتطلع ناشفة، فقلنا شو بدنا نشرب. Saumon صعبة ما يزبط، juicy inside out، صوص كتير طيبة. أنا متفاجئ لأنه قبل كوفيد كان اكل ظاهر من لبنان مش up to standard، كنت انه بسط انطر الرجعة على لبنان لانه شفيه الفرنساويه كثير شاطرين. ما فيني اقول برافو، ما بعرف مين عم يطبخ، ما بعرف مع مين متعاقدين، شغل حلو. كثير مبسوط بالاكل، مبسوط بالخضره، مبسوط بال portion، good stuff، وال staff كثير لذيذ فعلا، حبوب مهضوم. ورجعت اجت كمان شقفة خبزة تانية بعدها محمصة. Great. يلا next بخبركم عنها. إذا عندكم شريطتين إن كانوا مبلطحين أو لا، نعملهم من طول بعضهم. 1 2 voilà. بنركب الأولى على الثانية. وضحت؟ وبالمرة ميل البرانية ناخذ وحدة على اليمين وحدة على الشمال، صارت النصانية بالنص. هون نرجع بنلفها من ميلة المسكرة. voilà. وهيدي من ميلة المسكرة تتعلق بين اثنين. شو صار عنا؟ راكبين فوق بعضهم. voilà، راكبين فوق بعضهم. so من هون ورايح رح نطلع طلوع again and again تيطلع لنا porte-clés بلا ما نشد كتير تمن معصى وتيطلعوا كلهم من ذات القياس. voilà، بتكفوا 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 بتكفوا. هلا مش لانه صورنا نحن وياكم هيدي يعني لازم نخلصها كلها. عم بعمل editing وعندنا حلقات مكسور علينا، بتعرض وبتطول وبالاخر بيطلع لكم porte-clés هالقد. بالاخر هون بتحطوا ring، واذا واصلين عند حدا بتحبوه بتهدوا اياه. It is dessert time. طلع لنا ثلاث شقف، حلوة جبن، مكرون، gâteau chocolat. خلينا نبلش بالشيء يلي بالمبدأ واضح انه طيب. Gâteau chocolat عظيم، طاري مثل ما لازم. هلا مكرون، سكر خفيف، اهم شيء منه معضم وما بيفرط، بيعلق شوي بس good quality. حلبة الجبن، ريحة مزهر، سميكة كتير، ما كتير إلها علاقة بحلبة الجبن، بس الحق ينقال منا عاطلة. wow، محسنين الجماعة. من سنة ما كان فيني أقول شيء. Nice lunch. Okay خلصت، هيك لازم تطلع. عبيت وقتي فيها. Sunset كتير حلو، كانت السفرة رائعة، احترام، تهذيب، ال goodbye، ال monsieur، ال merci، الضحكة، شو لازم نشوف، شو لازم نركز. I loved it. Welcome on board. رح احكي انا وياك احسن من الموسيقى. انا وجاي 777 300 الكبيرة يلي كان فيها اثنين اوض لل business. هيدي ال 787 الاجدد 900. 787 من اجدد الطيارات، طوروا فيها كثير اشياء، بيناتهم التلفزيون يلي بيطب وبينزل نزول اذا واحد نايم. واهم شيء وشغله كثير كثير بحبها فيها، ما بقى في هيدا الشباك سكر افتح، وصار الشباك اكبر بكثير. يعني اذا بنطلع على الشباك اكبر بكثير. هون صار في كبسة بهالطريقه، شوفوا كيف عتمت عنا. Yes، مثل ما هي. Donc رح نرجع نضوي لانه جاي الليل بعدين. القعدة بعدها هي ذاتها، بعدها ال cabin best اللي بسموها هن، بعد القعدة، بعد الاوضه، بعد العلبة قنينه المي and so on. فهلا رح نقلع. Funny story، وصلت على الصالون، نزلت انا وفايت، بيقرب علي شخص قال لي عرفتك من عيونك، بالفرنساوي، ما بيحكي عربي، ما بيفهم عربي، بيحضر كل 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 ال videos، هو من ارمن تركيا، وكثير تأسل ساعة اللي شافني وقال لي يا ريت كل العالم بتحبب العالم ببلدها قد ما انت بتحبب العالم بلبنان. حافظ مرتي، شو باكل، وين دارس، انا حكيم اسنان، شو بعمل and so on، وكلهم سوا بس من ال subtitles اللي بنحطهم. كثير كثير اثر فيي، يعني شخص منه لبناني، منه زاير لبنان، ما بيعرف شيء عن لبنان، بيحضر ال videos وحكى هذا الشيء. فبالاخر ظهرت جيت وصلت على باب الطيارة، شفته ناطرني، قال لي لا لازم فوتك، فقطعني قدام الكل، استحيت وحمريت شوي. فالكسندر بقول لك merci، thank you so much, thank you for the support, thank you because I asked you to watch the video, and thank you so very much, I really appreciate that. Let the experience begin. انا قاعد كمبيوتر، انترنت، كهرباء، editing، ونخلص ونرجع على لبنان لانه احلى بلد بالعالم ناطرنا. شو الفرق بين الاكل لبنان باريس بين وباريس لبنان؟ شو الفرق بالقعده؟ شو الفرق بكل شيء؟ كل هو رح نكتشفهم سوا بهذا السفر. اجت الكبايه اللي بتخلينا نشيل ال mask، اجت. فين يعطونا برميل هيك ما بنحط ال mask ابدا. ال journey بتبلش اكيد ب champagne، premium quality champagne. اجوانا بيكون في choice بين اثنين. حتى نعمل اول انتقاد بناء. طب هيديك مزبوط الطاولة هيديك كانت تعلق وكانت تفوت لجوا وكانت تفشل. طب الحقنا بدنا نغير الطاولات ونعملهم هيك قاشطين والكمبيوتر عم بيقشط لورا. ها شفت كيف بيقشط؟ هلا مزبوط بتروح ورقة بتجي ورقة بتجي ولا بتقدم وهينه بدك بدكم اياه، بس المهندس مش كثير صايبه. على Air France الحلو انه في دايما one starred Michelin chef، وهالمرة عن سوفي بيك اللي بحبها كثير، وطبخت لنا طبخه اليوم. شو عنا بالمنيو؟ Saumon fumé بنبلش اول شيء، crème citron، بعدين عنا épaule d'agneau confite اذا بده واحد، volaille hautée، والشيف طبخه lieu noir aux algues sauce livèche. غلطة صغيرة بالطاولة يمكن، بس في شيء كثير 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 مهم، انه صار في هاي السندة. قبل كنت لي ايد على فرد ميل واللي بيشتغل بالكمبيوتر ما تزبط. Now it works. Perfect position. هلا بنعتم بنقعد بنخلص كل ال edits لوقت الاكل لاني جعت. هلا setup اصعب. قبل المرة الماضية بالمرجة كنت قاعد بطريقة ما اقدر اصور الناس اللي حوالي، يمكن بينزعجوا. هالمرة اذا حطيت الكاميرا هون بيطلعوا كلهم هونيك. هون ما عندي محل احط الكاميرا. نعمل max. باجيت فتوية تجي مع اهم زبدة بالعالم اللي هي ال beurre désigné، بحبها كثير. يمكن بعد الشيرة. شقفة saumon شكلها طيب بس ما بتزكزك سنان. نوعين بيض وشوية خضرة. بيضاتهم عظيمين. Let's see the food. شوية خضرة، جزرة، edamame، كوساية، لا مهمين. وهيك كلمة وحدة. وبح. موسيقى، salad، فيلم، وننطر main dish. شكل الصحن منه حلو، بينقز كتير، crème de purée de ما بعرف شو، جرغم قد ما بدكم. طعمة حديد. بس الدجاجة super moist. طلبت thé vert، smoked thé vert chicken، يعني شاي اسود مع ginger and peas. It's not bad at all. اللي بحبه هون هو ال service، هو الاحترام، هو الجبنة اللي رايحة وجاية، هو البيض اللي عم برجع نفورة عن جديد، هو ال hôtesse اللي عم تضحك حدي. كثير حلو Air France، انا بحب كثير Air France رغم كل شيء. عم بتفلسف وعم بقول شو حبيت اكثر، ان كان ال service هون او ال service هون، الاكل هون او الاكل هون. بضل service Air France، القعدة، الاحترام، في ثلاثة عم بيهتموا فينا، البيض عم بيرجع يتعبى، المي عم بيرجع يتعبى. فضلت الاكل من لبنان على فرنسا، غريب، كنت منتظر انه اكل شيء phenomenal من فرنسا على لبنان. حتى الخبزة كانت اطيب، حتى كل شيء كان اطيب. بس even though I'm happy enjoying it. Cheers. البيضات بعده. ختامها مسك. بحب كثير ساعة اللي عندهم بوظة lemon sorbet، usually Häagen-Dazs و trio dessert. ببلش بال macaron. Wow، طلعوا الفرق، طلعوا الفرق، شغله كثير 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 عظيمة. opéra chocolat معمول صح. شاف ال dessert بنهنيه، شطور. طيب great experience. احنا بودعكم، لكم نلتقى بسفره جديدة، بحلقة جديدة، باختراع جديد، بتصوير جديد soon. Meanwhile بعد عندي كثير edits، سهره طويلة من هلا لبنان. كرسي مريحه، يمكن اريح من البيت مع اللاقي من ميلتين. بس انا بودعكم، بس فرجيكم الاجواء هون. قربت قالت لي في كثير équipement، شو بتعمل؟ قلت لها ماشي، بحب صور اكل. Okay. شو رايكم؟ شو رايكم عم بيقولوا كل اللي حوالي؟ في صوت طالع بالكابين وهيدا عم بيحكي وحده. I don't care. المهم نكون عم نوصلكم الصورة المضبوطة.